السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ده بانيه عملته بخلطه كده سريعه. شايفين شكله عامل ازاي؟ انا مامة مودي ودي قناتي. ما تنسوش اللايك والشير لو عجبكم الفيديو، ولو اول مره تشوفني اعمل اشتراك. تعالوا نشوف بقى نعمل الخلطه ازاي. ده بانيه حسب الكميه اللي عندك ايه. صدور فراخ طبعا وعاملينها بانيه، ومعايا بقى كوبايه زبادي او كوبايه لبن رايب وعليها معلقه كوبايه لبن رايب، او كوبايه لبن وعليها معلقه خل على حسب ايه اللي متاح عندك. ودي ليمونه معانا، ودي معلقه كاتشب وحبه صويا صوص، ليمونه. وبعد كده هنجيب البهارات بتاعتنا: فلفل اسود، حبة بابريكا، كاري، 7 بهارات، بهارات فراخ، توم باودر لو موجود، وبصل باودر. ولو مش موجود كل البهارات دي، فلفل اسود وملح تحفة، وشوية بهارات فراخ. عملنا الحاجات دي كلها مع بعضها كده، وبيضايه او حسب كمية الفراخ اللي عندك. يعني انا عندي نص كيلو بياخد بيضايه كده. تمام كده الخلطة بتاعتنا كده جاهزة. وتظبطي طبعا الملح، اهم حاجة بتاعك ظبطي الملح كويس. نضرب كل الخلطة دي مع بعضها ونروح منزلين فيها البانيه. كده حطينا البيض واللبن وكل حاجتنا مع بعضها في حاجة واحدة. هننزل بالبانيه كده ونحاول بقى نقلبه كده بحيث ان الخلطة توصل لكل قطعة بانيه. وبعد كده نركنه ساعة او ساعتين على حسب. يعني انت بصي، احسن حاجة انك تصحي الصبح تجهزي حاجتك. مستعجلة عادي ممكن هتحمري منه على طول، يعني ما مش بتفرق. كده انا هركنها شوية في التلاجة عقبال ما نجهز الكفر بتاعنا. طبعا انا بحط بقسماط. ده كان ده الاتنين بقسماط، بس في واحد كان فاتح وواحد غامق، مش حاطه حاجه تانية. بس انا اوقات بقى بحط نشا ودقيق مع البقسماط الناعم. نشا ودقيق، انا عاملاه معاكم قبل كده بالنشا والدقيق، وحبه سمسم لو انت عندك حبه سمسم. بس انا هنا ما حطيتش نشا ولا دقيق، هو كان بقسماط بس النشا والدقيق بيخلوه حلو قوي برضو، والكفر بتاعه ما بيفكش. تمام. هنقعد بقى نتبله كده، نحطه في البقسماط. وتكايه حلوه بتخليه ما يفكش معاكي الكفر برضو، ان انت بعد ما تحطيه في البقسماط حطيه بتاع نص ساعه كده في التلاجة او في الفريزر 10 دقايق المتاح عندك. صدقيني يعني عقبال ما تسخني الزيت بتاعك وتعملي شويه سلطه طحينه او هتعملي حاجه، حطي البانيه بعد ما تحطيه في البقسماط، حطيه في التلاجة. هتعرفي الفرق. اعملي الخطوه دي وانت هتعرفي الفرق. كده خلاص، كده انا هركنه في التلاجة ونخرجه بقى على ايه، على التحمير. طبعا كالعاده يعني خطوه الزيت دي راحت مني، بس شايفين شكله لونه كان جميل قوي وحلو وخفيف. وطبعا ما عملناش ربكه بيض وبعد كده بقسماط ولبن، هو كله في خطوه واحده. جربوها الطريقه دي هتعجبكم قوي. شايفين لونه عامل ازاي؟ الصراحه برضو لازم تكوني عارفه البقسماط اللي انت جايباه عامل ازاي، بيفرق طبعا. احلى بقسماط بيبقى عند العطار. شوفي البقسماط اللي عند العطار وهاتي منه. او انت بقى لو عندك عيش فينو وعندك بقسماط، عيش فينو حمصيه، بواقي الاكل بتاعه السندوتشات بتاع الولاد، دخليها الفرن شويه وبعد كده طحنيها في الخلاط او في الكب، بتبقى احلى بقسماط. بتحطي عليها نشا ودقيق، بيبقوا تحفه. طبعا عامله سلطه الطحينه، الفلاش ضارب فيها بس شويه، بخليها فاتحه قوي. جربوه.